Assalamu alaikum. Today I'm going to read Arabic alphabets. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ألف باء باء تاء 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 ثاء ثاء جيم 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 حاء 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 خاء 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 دال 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 زال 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 را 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 زا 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 سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا